موضوعين هناخدهم على السريع كده عشان ضيفي السيد اللواء محمد ناصر موجود، وهنتكلم بقى عن الحاجات الحلوه. احنا بنهاجم الحكومه، بنهاجم الحكومه في الحاجات الغلط، لكن في الحاجات الصح بنقول تعظيم سلام يا حكومه. بنقول انت عملت حاجه كويس. احنا كده مبدأنا في البرنامج يعني. موضوع اللي عايز اكلمكم حضراتكم فيه عن التموين. التموين دلوقتي بعد ما اتغير الوزير وجه الدكتور علي مصلحي وزير التموين الاسبق، ورجع راجل وقعد ووزارته والناس اتفقت خير. وطبعا بالتاكيد احنا بدأنا نتكلم هل الدعم نقدي؟ طب الدعم عيني؟ طب الاول مواطن كان بطاقه التموين كان بيدفع 10 جنيه ونص الفرد، بيدفع في البطاقه 10 ونص، بياخد ازازتين زيت وسكر ورز ومش عارف ايه. طب دلوقتي بقت بياخد 15 جنيه 18 جنيه 21 جنيه عشان بيشتري حاجات بالسعر الحر. طبعا ده كلام عليه كلام كتير، منظومه النقط ومنظومه ده والكلام ده كله. طبعا اهم موضوع التموين ده حساس قوي. طيب في ناس بتقول لك الدعم العيني، الدعم العيني موجود وده اعتقد الفتره الحاليه هو الانسب. طيب الدعم النقدي ده هيقضي على الفساد، بس امتى بقى الدعم النقدي يكون محترم ويكون كويس ويساهم في قضاء على الفساد؟ وده لما انا يكون عندي كحكومه قوائم المستحقين فعليا، قوائم عادله. كشف ده مثلا في اسماء المستحقين اللي يستحقوا بالفعل. هنا ساعتها اقول مبلغ الدعم النقدي ايا كان هيروح للمستفيد المستحق. بس للاسف لغايه دلوقتي ما عندناش موضوع القوائم العادله. معاش تكافل وكرامه. في ناس عندهم عماير وعندهم اراضي وبيقبضوا المعاش بتاع الارامل والايتام. ويقول لك العيب في الحكومه. لا، الحكومه وفرت، بس العيب في الضمير عندنا وفي ضمير الموظف المكسل او المتقاعس او المتواطئ ان هو ياخد اجراءاته بشكل سليم. اعتقد الفتره الجايه هنشوف كلام عن منظومه التموين، وهل فيها جديد؟ هل فيها كلام نرجع زي زمان؟ ده ان شاء الله بالتاكيد الفتره الجايه احنا هنتابعه مع حضراتكم وهنلقي عليه الضوء بشكل جدي.